السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هاد la vidéo هذا قصيرة بزاف. هنا غادي تشوفوا معايا العروض اللي خصها بيم في هاد الايام من 4 حتى 7 يناير 2024. هنا كاين هاد الخل هذا اللي عرف نسبة التخفيض، كان الثمن ديالو 9.50 ودابا الثمن ديالو 7.50 درهم، يعني كاين تخفيض في منتوجات قليلة في هاد الايام هادي. هاد المنظف السائل ديال الاواني كان الثمن ديالو تقريبا 39 درهم، دابا الثمن ديالو 30 درهم. هذا كنستعملو في الدار مزيان. وكاين كذلك هذا البلاستيك الغذائي اللي كان الثمن ديالو 22 درهم وعرف نسبة التخفيض ب2 دراهم، يعني الثمن دابا 20 درهم. وهذا الورق الالومنيوم اللي كان ب59.5 59.9 دراهم، دابا الثمن ديالو 53 درهم. وهذا الماء المعدني الطبيعي سيدي علي اللي كان ب5.70 درهم، دابا الثمن ديالو ب5.90 درهم، يعني 5 دراهم. هادو حتى هما شفتوهم معايا. هنا هاد السائل ديال الغسيل كاين فيه ربعه ديال اللوينات، يعني كل واحد لاش كيصلح، البيضاء الملونه ومخلطه. كاين هاد رقائق للبطاطس دوريتوس، الثمن كان هو 15 16 درهم، دابا الثمن 15 درهم، يعني ناقصين فيه درهم. هاد الكوكيز مغلف بالشوكولاته كان الثمن ديالو 19 درهم، دابا الثمن ديالو 16 درهم، يعني حتى هو عرف نسبة ديال التخفيض. هاد الخل هذا راه صراحة زوين، كنحتاجوه بزاف. كنتمنى نكون قربتكم من المنتوجات اللي مخفضين في الثمن ديالها. وكاين حتى هاد الشاي الاخضر اللي كان الثمن ديالو 21 درهم، دابا الثمن ديالو 19 درهم ونص. وكاين كذلك هاد الشوكولاته ديال الدهن اللي كان الثمن ديالها 40 درهم، دابا الثمن ديالها 35 درهم. هذا خاص من 4 حتى 7 يناير.